يا مساء الخير عليكم، وأتمنى يا رب تكونوا في أحسن صحة وأحسن حال. اللي ما كانش متابعني قبل كده، أنا عاملة على القناة بتاعتي اسمها هند مراد، عاملة playlist لتعلُّم كنبة من الصفر. إن شاء الله كمان هاسيبها لكم في صندوق وصف الحلقة بتاعة النهارده، وتقدروا ترجعوا لها للحلقات اللي قبل كده في تعلُّم برنامج كنبة. حلقة النهارده بقى اللي إحنا إزاي نتعامل مع الصور في برنامج كانفا وتعديل الصور، وهناخد كمان تطبيق عملي على إن إحنا نعمل social media design زي ما إحنا شايفينه كده قدّامنا. فزي ما إحنا شايفين قدّامنا أنا عملت تطبيق عملي، ده الfinal وهنشتغله دلوقتي مع بعض على براند قهوة. لو أنت عندك قهوة وعايز تعمل لها post على الإنستجرام، ودلوقتي هنبتدي نعمله خطوة بخطوة مع بعض، ونشوف إزاي اللي إحنا حتى الصور اللي إحنا استخدمناها إزاي تعدّل عليها، إزاي تحط لها effects، كمان الshapes اللي إحنا استخدمناها جوّه الdesign، كل حاجة هنصممها from the scratch واحدة واحدة مع بعض دلوقتي. خليكم متابعيني للآخر. فأول حاجة هنيجي عند create اللي هي علامة الplus دي، ونيجي عاملين دايسين عليها، ونيجي مختارين social media، ونيجي مختارين Instagram، وهنختار الpost اللي هو 1080 في 1350، نيجي دايسين عليه وعاملين create. فزي ما إحنا شايفين أهو الdesign قدّامنا فاضي تمامًا، إحنا هنبتدي نشتغل على نفس التصميم اللي أنا عملته واحدة، واحدة، ونتعلم إزاي نحط shapes، نعمل background، ننسق الألوان مع بعض. ونبتدي أول حاجة إن إحنا هنجيب مثلًا elements، ولو جينا للdesign نفسه هتلاقي اللي فيه shapes كده في الجنب أنا عاملاها، فتعالوا نت ن ن نشوف هنرسمها إزاي مع بعض. فهنيجي عند elements وهنكتب كده half circle، وهنعمل search وهنختار دي، وهنعمل بقى flip vertical، وهنيجي مدوّرين الshape كده من هنا، زي ما إحنا شايفين إن أنت تقدر تدوّره من هنا، وهنسحب كده بالراحة. تمام، أهو كده. غيّر اللون، يعني أنا اخترت درجات الأزرق، طبعًا أنت ممكن تختار أي color palette زي ما اتعلمنا في الحلقة لتعليم الكنفة، واتعلمنا فيها الhex color codes، تقدروا ترجعوا لها برضه. هاسيب لكم زي ما أنا قُلت لكم الplaylist بتاعة تعلم الكنفة من الصفر، تقدروا ترجعوا للحلقات اللي قبل كده، بس أنا اخترت اللون ده. بعدين من الkeyboard هاجي عاملة control وD عشان أقدر إن أنا أduplicate الshape، فآدي أهو control وD. فكده أهو زي ما إحنا شايفين في circle تانية أو half circle تانية، آجي عليها وأغيّر اللون بتاعها برضه بلون بيتناسب مع درجات الأزرق، وهاخلّيه ورا من layer، وهاعمله send to back أهو كده. وهابتدي بقى أضبّط الshapes كده لانعكاسها مع بعض بطريقة كده، يعني توضّحهم زي ما إحنا عاملين في الdesign الأساسي. وهاجي عند الصفحة نفسها برضه هاختار لون اللي هو لون درجة تبقى فاتحة بقى خالص، علشان تبيّن درجات الأزرق اللي إحنا مختارينها. فنبتدي أهو نختار في درجة أنا باحبها، أيوه، أفتح شوية، أيوه تمام. أهو كده ضبّطت الhalf circles اللي هُم الtwo shapes دول، وضبّطت درجة الخلفية بتاعة الbackground. نشوف بقى الصورة وهنتعامل مع الصور إزاي. فرضًا يعني أنت مش على الcanva pro، زي ما أنا قُلت لك أنت مش محتاج إن أنت وأنت لسه بتتعلم، وأنت لسه ما عندكش عميل، وأنت مش جاي لك دخل يعني من الcanva اللي أنت تدفع فيه فلوس. فزي ما أنا قُلت أنا مش باحب اللي أنا إيه، دايمًا إن أنا أحب لمّا أحُط فلوس في حاجة يبقى هي بتجيب لي عائد أو أنا مستفيد فيها. طبعًا التعلُّم ده حاجة كويسة جدًا، بس أنا ممكن أتعلّم بحاجات يعني بسيطة وحاجات مجانية، إلى إن أنا يبقى ده الشغل بتاعي كُلّه عليه، كل حاجة أنا مستقرة عليه، فابتدي أدفع له. فأنا باحب كده بصراحة، وشايفة برضه إن في ناس كتير ما بيبقاش بالنسبة لها إن هي تروح للPro إن ديّة حاجة affordable يعني. حتى أنا النسخة اللي أنا شغّالة معاكم عليها دي نسخة مجانية تمامًا، مش نسخة مدفوعة. هنيجي على الsearch bar اللي في elements، في الsearch bar اللي في الجنب هنا، وهنكتب coffee. طبعًا هتطلع لنا صور كتير جدًا، أو ممكن تكتب إيه، coffee mug مثلًا أهو، ونشوف إيه اللي هيطلع لنا.
وهيطلع لنا زي ما إحنا شايفين كده صور كتير يعني منها حاجات محطوطة لوحدها كده اللي هي بPNG يعني إن أنت ينفع تستخدمها في الdesign. خلّيني أوضّح لك يعني زي ما أنا قُلت لك اللي أنت أهي في صور ينفع إن أنت إحنا بنقول عليها PNG with transparent background أو اللي هي الصور اللي الextension بتاعها أو نوعيتها بتبقى PNG اللي بتبقى الخلفية بتاعتها شفافة، يعني بتقدر أهو بتحطها وتستخدمها على طول على الdesign. وفي صور زي مثلًا الصورة دي لو أنا عايزة أستخدمها بس هتلاقي إن هي مقصوصة من صورة أو جزء من صورة تانية أو فيها background أو خلّينا في دي مثلًا أوقع. يعني بُص هتلاقي إن هي ديّة مش المَج محطوط لوحده، المَج على أرضية، فمش هيبقى شكله حلو على الdesign. طَب أنا ساعتها هنا هاعمل إيه؟ المفروض إن أنت عندك اختيارات كتير لو أنت على النسخة المجانية زي ما أنا قُلت لك، اللي أنت مثلًا مش هيبقى عندك الoption بتاع background remover هنعملها manual أو هنعملها عن طريق الapp وهاوريكم دلوقتي إزاي. ففرضًا أنا اخترت الصورة دي وعايزة أمسح منها الbackground أو عايزة الخلفية وعايزة أستخدم المَج بس، فهنيجي عند app كده وهنكتب في الsearch بتاع الapps على اللي هي photo background remover أو نكتب مثلًا background eraser يعني الصيغة اللي تريحك بس ونختار الapplication ده اللي هو background eraser. وهيطلع لك اللي أنت تختار الفايل اللي أنت عايز تمسح منّه الخلفية. أنا كنت منزّلاه على الديسكتوب هاسحبه على طول هنا، وهاشيل بقى الصورة اللي أنا كنت حاطاها في الأول عشان بس ما يحصلوش لخبطة وينزّلها لي في الdesign على طول، وهابتدي أعمل remove background وهو كده بيload علشان يremove الbackground. ونزّلها لي والصورة كانت صغيّرة، طبعًا أنا هاسحبها علشان يكون شكل المَج واضح، لإن ده اللي إحنا عاملين عليه الdesign. وهابتدي أضبّط بقى كده الposition بتاعه وأضبّط الsize بتاعه في الأول، ولو عايز كمان ممكن أقدر أعمل له على طول اللي إحنا نعمل له effect إن إحنا نيجي عند edit ونdrop shadow مثلًا، أهو كده عملنا له shadow علشان يكون واضح. فكده أهو تمام معانا، أهو كده حجمه بقى تمام معانا، ونبتدي نرجع لelements وندوّر على ونكتب coffee beans كده وهيطلع لنا أهي حبوب القهوة. أنت لو عايز تكتبها بالعربي على فكرة في الsearch it's fine بس أنا علشان أخده أكتب بالEnglish مش حاجة مش أكتر يعني، لكن أنت لو كتبتها بالعربي ما فيهاش أي مشكلة هيطلّع لك نفس الresults يعني. ونبتدي نختار كده اللي هي كانوا محطوطين في الجنب، أدي هابتدي أدراج علشان أصغّرها وأحطها كده ممكن ألفّها كمان، عايزة أحط لها shadow أحطها، واللي إحنا كنا حاطينهم في الجنب دول مع بعض أهو، ممكن برضه نعمل لها rotation ندوّرهم كده شوية، نرجّعهم كده شوية عشان لمّا نيجي نكتب، ونوضّح دي كده شوية برضه. اهم، اهم، ممكن نعمل لها duplication control ودي زي ما اتعلمنا، نحط واحدة تحت كده، ونشوف حاجة أصغر، نشوف وحدات أصغر، أهي دي فعلًا واحدة أصغر، بس هي إيه عشان إحنا لسه ما صغّرناهاش نحطها مثلًا هنا كده، يعني زي التصميم اللي إحنا عاملينه في الأول، أهو. أهُم شكلهم لطيف. نبتدي بقى نكتب الtext مع بعض واحدة، واحدة، وزي ما إحنا اتعلمنا مع بعض قبل كده إن إحنا محتاجين نعمل حاجة اسمها CTA أو call to action. يعني أنا عامل الdesign أنا الهدف من الdesign إيه الobjective إن الناس مثلًا تدخل على الwebsite وتطلب منه، فده مثلًا يبقى objective. في مثلًا ناس تانية عايزاه إن هو يتصل على التليفون، فيحط حاجة التليفون يبقى اتصل الآن وأسيب رقم الshort number أو رقم اللي باقدر أعمل عليه delivery وأقدر أوصّل مثلًا القهوة. في ناس يعني whatsoever إن أنت عايز تعمل إيه، إن مثلًا زورنا الآن، فهو ده اسمه CTA اللي هو الcall to action. هدفي من الdesign أنا عايزة أخلّي الجمهور المستهدف بتاعي إيه الخطوة اللي هو ياخدها. فإحنا هنعمل هنا إن هو كإنه هيزور الwebsite بتاعنا، فإحنا هنعمل اطلب الآن ونحط الwebsite. فآجي على الكيبورد وأعمل T وكتبت أهو اطلب الآن، بس إحنا محتاجين نغيّر الfont طبعًا ونغيّر الeffect بتاع الfont. واللي ما شافش الحلقة يعني للتعامل مع النصوص برضه أنا هاسيبها لكم في صندوق الوصف للحلقة. فأنا من الfonts طبعًا هاختار font تكون عربي، فهاجي على الfont واكتب Arabic وهيطلع لي fonts عربي كتير. طبعًا هاختار حاجة كده يكون شكلها حلو، أنا اخترت أهو الTofilio Arabic ده وهاجي دايسة عليه.
وابتدي أعمل effect زي برضه ما اتعلمنا، هاجي على effects وأنا عايزاها ليها background، فمثلًا لأ أنا مش عايزاها أصفر، أنا عايزة الbackground تكون أبيض، و طبعًا إحنا زي برضه ما اتعلمنا آآ ونغيّر اللون، اللون الكتابة من هنا نختار مثلًا اللون ده تمام، علشان يكون شكله مناسب للخلفية، وهاجي على الeffect نفسه وأضبّطه بقى لو أنا عايزاه يبقى شوية على الspread بتاعه أو الانتشار بتاعه ما يكونش كبير أوي يكون بعيد عن الكلام، لأ أنا عايزاه يكون قريب من الكلام وعليه، والroundness يعني إن هو يبقى كإنه مدوّر كده من على الedges أو من على الحروف، أنا عايزاه يكون مدوّر شوية وtransparency درجة شفافيته، أنا عايزاه ما يكونش شفاف أوي، يعني يبقى هو 100% ده تمام، وهاجي ساحباها بقى وحاطاها تحت، أهو كده شكلها أهو دلوقتي، شكلها لطيف. وهاعمل برضه تاني text من الkeyboard هاعمل T واكتب بقى الwebsite وليكن اسم الwebsite مثلًا coffee now وأبتدي adjust بقى الfont ما يكونش طبعًا حاجة بالعربي، يكون بالEnglish لإن الwebsite هو بالEnglish. فأنا جيت أهو اخترت الcomic sans ده شكله لطيف وآجي أغيّر لونه، أخلّيه مثلًا لدرجة من اللون البني علشان يتناسب مع الbackground وآجي أعملها أهو باللون البني. فاضل كمان نعمل حاجة بتدّي شكل جمالي على الdesign قبل ما نكتب كلمة قهوة اللي فوق وقبل ما نعمل باقي الdesign، بس أنا محتاجة إن أنا أعمل effect كده كإن بيبقى في smoke أو في دخان طالع من الكوباية، فأنا ممكن أكتب coffee smoke أو coffee steam في الsearch لو إحنا على elements برضه ونكتب coffee steam أو coffee smoke ونشوف إيه الأشكال اللي هتطلع لنا. فأنا اخترت الشكل ده للsmoke وممكن بقى علشان ما يبقاش واضح أوي ويبقى شكله يعني مش لطيف في الdesign، فإحنا ممكن على الtransparency أو درجة الشفافية بتاعته ونيجي نقللها خالص نخلّيه كده إيه، كإنه shadow كده للsmoke أو للدخان اللي طالع من الكوباية. نيجي بقى نكتب كلمة قهوة وزي ما اتعلمنا من الkeyboard برضه ونعمل حرف الT وكتبت sorry الكلمة بتاعة القهوة، فنيجي بقى نغيّر الfont أهو برضه نروح للfont العربي، وأنا مثلًا نختار الfont ده أهو بقى شكله مضبوط شوية، ونيجي نعمل بقى فيه شوية effect نكتبها الأول باللون الأبيض sorry، فنيجي عند اللون ونختار اللون الأبيض نيجي عند الeffects ونختار outline ونخلّي اللون ده بدل ما هو grey نختار اللون البني، ونكبّر الshakiness بتاعته شوية، ونكبّر الfont نفسه شوية عشان تبقى واضحة، كلمة قهوة نكبّر كمان ممكن نعملها 120. وبرضه لو نقدر نخلّي الكلمة كده في الcenter بالضبط آخدة اللي هي تبقى تكون محطوطة في النُص كده بالضبط، فنيجي طبعًا من عند position وأنا عملت center. فاضل بقى الshape اللي هو الدايرة ونكتب جواه على مزاجك، وإحنا طبعًا اتعلمنا إن الshape بنجيبها برضه من elements ونكتب بقى circle مثلًا shape أو ممكن نروح على طول على الshapes ونختار الcircle وأنا أهي، ونبتدي نصغّر. وأغيّر اللون للون مثلًا البني اللي إحنا اخترناه ده، نفس الحدود اللي هو اللي إحنا عاملينه على كلمة قهوة، علشان يكون بس في contrast وفي سيمترية للdesign، ونبتدي على الshape الcircle ده أو الshape الدايرة ده نعمل له stroke نعمل له حواف كده أهي من هنا الstroke أهو، ونختارها وتكون متصلة أهي نضبّطها مثلًا على درجة ماشي خلّيها 10 آآ أهو تمام، ونكتب بقى جوّه على مزاجك برضه نعمل حرف الT ونضبطها جوّه الshape. فاضل إن إحنا نحط بقى كده حاجة شكلها funky وإحنا فعلًا لو إحنا جينا للdesign اللي إحنا عاملينه الأصلي أهو هنلاقي دي حاجة كده إحنا نجيبها إزاي، هاقول لكم دلوقتي من الsearch في الelements تجيبوها إزاي. هتيجي تكتبوا في elements funky lines هيطلع لكم أشكال كتيرة جدًا، بس أنا بصراحة اللي عجبتني أهي ديّة، دي اللي عجبتني، هاقول لكم كمان تضبطوها على الdesign إزاي نختارها. أهو اخترناها وهنبتدي عايزين نخلّيها اتجاهها للناحية التانية، فهنيجي نعمل flip horizontal من دي ونصغّرها كده شوية، هي لونها لبني مش عشان الbackground كمان لبني فشكلها مش لايق، فتعالوا نضبّط اللون بتاعها، بس خلّينا نضبّطها هي الأول أهي نخلّيها هنا مثلًا ونصغّر تاني تمام، ونخلّي أهو من اللون نخلّيها لونها أبيض.
عشان تبقى شكلها matching هيبقى شكلها حلو جدًا. وفي حاجة يعني أخيرة كنت حابة أشرحها في التعامل مع الصور، حتّة الlayers أو الطبقات، ترتيب الطبقات. فإحنا لو جينا وقفنا على الdesign كده نَفْسه وجينا على position وجينا أهي في layers، أنا بالاقي كل vector أو كل حاجة، كل text أنا حطيتها، كل أي حاجة أنا عملتها جوّه الdesign بتبقى في الlayers دي، وأنا أقدر كمان أرتّبهم من هنا يعني. يعني مثلًا لو أنا عايزة على مزاجك أو عايز الcoffee دي هي اللي تبقى ورا الكلمة مثلًا يعني، فأنا إيه هاجي أهو ساحب الكوفي وأخلّيها هي المَج بتاع الكوفي هو اللي فوق، فأهو زي ما إحنا شايفين أهي هي الك ال ال الcircle أو الدايرة اللي مكتوب فيها على مزاجك رجعت ورا، والكوفي هي اللي بقت قدّام. وطبعًا وقيس على كده أي حاجة في التصميم أنت عايز تضبّطها، عايز تجيبها قدّام، ترجّعها ورا، دي أهو ترتيبها من الlayers دي. فدي كانت حاجة مهمة برضه اللي أنا أشرحها وأنت بتتعامل مع الdesigns أو مع الصور جوّه الdesigns أو حتى ترتيب الطبقات جوّه الdesign. في حاجة تانية كمان كنت حاباك تعرفها، لو أنت مثلًا اللون ده مش عاجبك في لون القهوة نفسها، الحاجة من جوّه، عايز تخلّيها لونها أغمق شوية، أفتح شوية، فأنت بمنتهى البساطة بتيجي من edit برضه، وبتختار بقى اللون اللي أنت عايزه من الfilters. يعني ممكن إن أنت تلاقي حاجة غامقة، حاجة فاتحة، حاجة بتناسب الdesign أكتر. أنت بقى عندك أهو يعني هتلاقي عندك أشكال وألوان لسه أهو بيلود معايا، هيطلع لك كلّه دلوقتي. أهي طبعًا عندك filters بألوان وكده وتأثيرات مختلفة تقدر تستخدمها، يعني مثلًا لو جينا استخدمنا ده شايف فرق في الeffect إزاي، لو جينا استخدمنا اللون ده، فطبعًا أنت بتختار بقى على حسب الbackgrounds وعلى حسب الألوان اللي أنت عاملها. فلو أنا عايز بقى أغيّر درجة الإضاءة مثلًا بتاعة الصورة، عايزة أغيّر درجة السطوع، باجي من edit وأعمل adjust آجي على الlight بقى، يا إما أفتحه وأغمّقه زي ما أنا حابب. فهو زي ما إحنا شايفين لو أنت عايز السطوع أهو كده فاتح، غامق، زي ما أنت حابب يبقى matching مع الdesign. برضه الbrightness برضه لو عايز تتحكم فيها، بتتحكم فيها من هنا، الshadows، الwhites لو أنت عايز درجة الأبيض تبقى في المَج أكتر وهو اللي طاغي، عايز تقللها وتخلّيه الأبيض يبقى قليل تمام، عايز الblacks بقى اللي في الصورة تبقى أكتر أو درجات الأسود اللي في الصورة تبقى أكتر، الخطوط السودا دي بتتحكم فيها من هنا. وبكده نكون خلّصنا حلقة النهارده عن اللي أنت إزاي تتعامل مع الصور في برنامج canva، وعملنا كمان تطبيق عملي على social media design الإنستجرام post اللي إحنا عملناه مع بعض. أحب كمان اللي أنتم تشاركوني التطبيقات العملية بتاعتكم وتشتغلوا بإيدكم. أنا عاملة جروب على الفيسبوك هاسيبه لكم في صندوق الوصف اسمه التسويق مع هند، تقدروا تدوّروا عليَّ وتعملوا لي join للجروب، ونقدر إن إحنا نستفيد من خبرات بعض. كمان أقدر إن أنا أعلّق بنفسي على التصميمات اللي أنتم بتعملوها وأقول لكم رأيي، لو أنتم كمان بتصمموا لعُملا أو اللي أنتم عايزين رأي حد mentor في التصميمات بتاعتكم، أكون سعيدة جدًا إن أنا أشارككم رأيي. وما تنسوش لو استفدتم من الحلقة تشاركوها كمان مع أصدقائكم وتعملوا subscribe للقناة وتدوسوا على زرار الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من برنامج تعلُّم الكنفة من الصفر. وأشوفكم على خير في الحلقة الجاية من تعلُّم كنفة من الصفر إن شاء الله.